أزور بغداد أم المجد في حلمي أمشي شوارعها والزهو في قدمي في الكف أمنية للنهر أبلغها والروح في شفتي والقلب في قلمي ذكرت دجلة بالأيام عاطرة والعنفوان إذا ما ثار في دمي وكم عهدت لها بالقلب تغسله من حزنه بفيوض الحب والكرم ترقيه من غضبة كانت تعاوده حتى تكاد به محمومة الحمم بغداد أمي التي إن كنت مغتربا فاخرت بالمجد فيها سائر الأمم. قصيدتي بلسان حال من ضحوا بأرواحهم على دروب العقيدة ورفعة الأوطان عنوانها شهيد المروءة. أسقيت سم الموت في الترياق متبصرا متبسما لرفاقي متوسدا روحي التي مكثت معي وقصيدة ترثي الصديق الباقي ومحملا إرثا رأيت بتركه بلوى وليس الظلم من أخلاقي. يكفي بحار الدمع منا واحد تعدو عليه بلجة الإغراق ساروا بتابوتين يوم جنازتي نعش به جسدي ونعش عراقي. ساروا بتابوتين يوم جنازتي نعش به جسدي ونعش عراقي ودعوا بصمت خشية من قاتلي وتأملوا فرجا بدا بفراقي وتجملوا بالدمع يحبس دره مترقرقا كالومض في الآماق. لم يبكني إلا الفرات بدمعة مخفية بعذوبه المهراق والنخل طي الريح أخفى نوحه وهما على قبري جنى الأعذاق. يا حاملي إلى الحياة تعجلوا إني بلغت الشوء بعد سباقي وارتحت مما كان يثقل كاهلي مما دهيتم منه بالإشفاق حتى كأن العمر مر كومضة من مولد حتى أوان سياقي. لم أحظ من وصل الندى بدقيقة إلا وجد الحزن في إحراقي. أعدو وتعدو الريح تطلب خطوتي ويهم غيم البأس بالإبراق وأثور منتفضا على من أسلموا رأس الحياة لغادر أفاقي. أنا حامل الرايات في فلوجتي أوفيت في أنجادها ميثاقي وبموصل التاريخ كنت مدونا بدمي صحائف عزها الخلاقي. بغداد أمي والبواسل أخوتي نفدي رؤاها الغيدة بالأحداق فيها مهادي والنجوم منازلي. أسمو على التنكيل والإرهاق جالدت في الأنبار غير محاذر أن تستباح يدي وتكسر ساقي. كالبحر كنت مغاضبا في وثبتي وجه الردى
والدر في أعماقي لم أنتكس يوما، وكنت مجالدا مهما استبد بمعصمي وثاقي، متصيدا فرص النجاة بحنكة لمعذب يرجو أوان عتاقي، متربصا للوثب خارج أضلعي، فالموت كل الموت في الأطواق، متوثبا للقفز خارج محبسي، مثل الهلال يشق ثوب محاقي، مجنونة لا ترعوي بمسيرها، إما مضت للمكرمات نياقي، داست على مزق الطغاة عنيدة تحد الجموع رحيبة الأشداق، وكأنها بين الرصاص يحوطها محفوظة نصرت برب براقي. تاريخ عمري لن يضيع لأنني دونته بالنزف من أعراقي، ومحابري بدم الخلود ملأتها لتجود من قلمي على أوراقي، لن يستكين الجرح في عزماته مستعصيا يأبى على الإغلاق، جرحي فرات لا يكف عطاؤه، أيشح نهر وارف الإغداق، والكف تبقى بالعطاء سخية لا تعتريها خشية الإنفاق، سيروا بمن صنع الحياة بموته، ولتزهدوا بفراته الدفاق، وتجرؤوا واحذوا التراب على فم خرق الدجى بصداحه البراق، ذل الوفاء وقد تهتك ثوبه، بئس الوداع يكون دون عناق، أنا لم أمت يا سادرين بغيهم، هي غفوة للنجم في الآفاق، ستنير من تحت الرماد كواكبي، وترون في عين الدجى إفلاقي، يبقى العراق العز مهما أرجفوا، فلتنكفئ مأفونة الأبواق، ديني يشع ولا تضام عروبتي، وقصائدي تشدو بحب عراقي. شكرا لصبركم، شكرا يا أحمد.